لا حول ولا قوة الا بالله. مقتل شاب اخر سميتو اشرف ب fusil. هادشي خاصو يلقاو ليه حل. الحكومة خاصها تلقى حل في القريب العاجل. يضربوا الناس اللي كيضاربوا بهاد les fusils هادو بهاد les flammes. 30 عام مؤبد. هو السيد مسكين كان غادي، هو مات، جات فيه fusil flamme. والله الا عيب، اقسم بالله على الشباب كتضيع باللعب اللي كتدخل من الشينوا. فين هي المراقبه؟ كيدخل داكشي التيرانات، ما كاينش المسؤولين. فين هما المسؤولين؟ لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. مقتل شاب اخر سميتو اشرف ب fusil. هادشي خاصو يلقاو ليه حل. الحكومة خاصها تلقى حل في القريب العاجل. يضربوا الناس اللي كيضاربوا بهاد les fusils هادو بهاد les flammes. 30 عام مؤبد. هو السيد مسكين كان غادي، هو مات، جات فيه fusil flamme. والله الا عيب، اقسم بالله على الشباب كتضيع باللعب اللي كتدخل من الشينوا. فين هي المراقبه؟ كيدخل داكشي التيرانات، ما كاينش المسؤولين. فين هما المسؤولين؟ لا حول ولا قوة الا بالله.